أعزائنا المشاهدين، مساء الخير، مرحبا بكم مجددا. كما وعدناكم نعود إلى ملف رجل الأعمال محمد السعيد ملوي المختص في التصدير والاستيراد، والذي اتهم الكثير من أعوان الجمارك وربما في أعوان المخابرات، أعوان أجهزة الدولة بعرقلته وبالتورط في الكثير من مسائل الفساد. تلقينا بعض الردود، منها واحد وهو جمركي السيد سعادة عمار، اللي يقول بأن هذا السعيد ملوي هو مجرد فاسد ومحتال، وقد اتصل وانصاب واتصل بعبد سمار اللي راح يقول لنا ما الذي قاله بالضبط في عندما اتصل به، وسنعطي الفرصة كذلك لسعيد ملوي لكي يرد على هذا السيد الذي اتصل بنا. ولكن هذا ربما سيبقى مجرد قول، لأن احنا الباب مفتوح اللي يحب يبعث لنا وثائق أو يجي مباشرة هو شخصيا ويرد على كل هذه ربما اتهامات والشبهات. تفضل اخويا عبدو. محمد، دوك ليميسيون اللي درناها احنا مع سي ملوي على فيها تعرف بلي بوكو بوليميك، انورمون بوليميك، ناس بزاف اللي يشكوا في الحكايه تاع ملوي، دوت ايزون ايتي شوكي بار لي ريفيلاسيون تاعو، دوت ايزون ايتي شوكي بار لا كوربسيون اللي عايشه فيها في بلادنا. هذه حقيقه الرشوه حقيقه. اليوم احنا بيان سور احنا من الناس اللي هضر عليهم ملوي، احنا نعطولهم الحق الرد، ومن حقهم انهم يتقدموا ويجوا يهضروا، وهما ثاني عندهم لو دغوا لا بارول، لي زون لو دغوا دو ديفوندر، لي زون لو دغوا اوسي داتاكي سي ملوي، من حقهم، وهذه ديمقراطيه. احنا نسمعوا الراي والراي الاخر. انا سي سعاده قال لي بلي سي ملوي انسان ما كذب عليكم، وانا جامي ما دوموديت له رشوه، جامي ما دوموديت له كليو، بدا يضحك ولينا من لا علاقه ثاني مع الحكايه، وهذا يوسخ فيا لانه انا بلوكيت له لي سال زافير تاعو، وباللي لي دوميسيلاسيون اللي درهم في فرنسا ما كاش منهم وخرطي اكسيتيرا. الان سي ملوي ماذا بينا يكون يجي يحكينا اليوم ويقول لنا واش هما الحوايج جدد على الملف تاعك، ملي درت معنا دو زيميسيون اسكي دو نوفو قضيتك في باب جديد وانا لاحقه، واش رايك في هذه الاتهامات الخطيره؟ نعم، ونعاود نجدد الترحيب بك سي محمد السعيد ملوي. مرحبا بك في هذا القسم او الجزء الثالث من الحصه اللي مخصصه لي. ما كنت قدمت شكايات ومشاكل وتعرضت لكثير من الضغوطات كما يقال. الان الفرصه عندك باش ترد على هؤلاء الناس، لكن بالدليل وكذا، راك تقول عندي دليل وعندي اوراق. تفضل. انا نورمالمون كنت رايح نرجع اليوم للبلاد، كي سمعت كون كوا مسيو سعاده عمر الى في ديمونتي، دونك نفهمكم على سعاده عمر هذا. نعم. باسكو ما بعثليش برك عبد السمار، بعث لواحد الجورناليست هنايا قال له واش راه يقول كاع مسيو ملوي راه يكذب. اذا راني نكذب على سعاده عمر ولي دواني اللي مديت الاسموات، اكوز دو سا اللي مديت الاسموات باش ما نقولش ما نشمتش لا دوان الجيريين كاع. 97% دي دواني الجيريين ناس ملاح، مي هادو لا مافيا هما اللي داروا المشكل. هو ما يحشمش كي دار لي الاخر. هاي لا سيناتور تاعو قال لك راه يكذب مسيو ملوي. هاي لا سيناتور تاعو مسيو سعد عمر لو ديريكتور دو لا اس اف تاع بجيه، هو كي سينيي ما بلاص كوكو نحالي 300 شومبر كوشي، نحالي 300 شومبر كوشي داخل لي كونتونير، نحالي 254 بيبليوتيك، نحالي 18 لي بيرو. على فان سي فو. مديت لكم الاسماء كومبلي لون ترانزيتير تاعي ادريس، الترانزيتير تاعي ادريس الى سيني ا ما بلاص كون نحاول كاع هادو سي با دو غرون ترافيكون هادو. اسمح لي واش نحاول لك سي مليو باسكو من حقه ينحي لك. هو اذا واش خدمته كجمهوري، اذا شاف بلي انت في نافراكسيون ولا اون فوس ديكلاراسيون ولا ما ديكلاريش لا مارشونديز اللي جبتها في لي كونتينر، من حقه ينحيها لك. هذه ماهيش رشوه. ماشي دوك نحكي لك كيفاه صرات. ماشي رشوه. نهار دخلت السلعه نتاعي كان ديريال موا خو ان دواني في بجايه حب يسيزيو لي السلعه نتاعي باش يديرها. دوك نفهمك، داروا لي اون فوس ديكلاراسيون ديسباس، اون فوس ديكلاراسيون ديسباس كون كوا ترافيكيت لي فاكتور. كيس كي لا سيني مسيو ترانزيتير ادريس وسعاده عمر وسمعون وسماتي سنياو كون كوا نحاولي لي 300 شومبر كوشي. واش الحوايج هذه اللي قلت لك كون كوا على فان راحوا 3 لي زيكسبير تما لا جوستيس بروكيور جينيرال تاع بجايه بعد لي زيكسبير تما على فان لقاو راهم يكذبوا، هما اللي راهم يكذبوا. الى عندهم كشكوات كون كوا ترافيكيت الكواد هم قدامي لا فوس ديكلاراسيون ديسبيس هو اللي سنيا سوميسيون كونتونسيوز هو اللي سنيا
كون باش يبلوكيو لي بوندون 17 انا معاهم في لا جيستيس بوندون 17 سنه انا معاهم لا جيستيس هادو على ما درتهم ماشي غير انتم عبد الصمام ماشي غير درتهم في 7 لي شان تلفزيون الجزائريين 7 لي شان تلفزيون مديت كاع الاسماوات علاه مديت الاسماوات باسكو ندخلوا ونخرج لالجيري لي دواني ماشي لا مافيا كاع غير هادو كاين 6 في الجزائر هما لا مافيا صح هما راهم يقولوا باللي انت هو لا مافيا عم يقولوا باللي انت يا ترافيكيت ولي زامبورطاسيون تاعك سون با ليغال اكسيتيرا وقال لك حنا خدنا خدمتنا باللي السيد هذايا سيناليناه دار دي فوس فاكتور دار دي فوس ديكلاراسيون ما ادراك ما مازال ما تعمقناش في الدوسي ما نقدروش نقولوا مسيو عبد الصمار سعد عمراوي شكون قدام بروكورور جينيرال تاع بجايه يعيطنا غدوه جار بروكورور جينيرال تاع بجايه اخي لا جيستيس تعرفوا بها كاس لا جيستيس تاع بجالي ما تدخلوش الحبس لو كان ماشي هذو لا مافيا اللي دواني بليزيور فوا دو فوا ما يعيطوا البروكورور يدخلوني الحبس دخلوني ديجا الحبس هذا لي دواني باسكو يعيطوا البروكورور مالوزمون البروكورور اسمه كي يعيط لي تما نهضر له يقول له روح تخرج دو فوا يجيبوني الحبس هذا جو دوموند ا بروكورور جينيرال دو بجايه عندي الحق ندوموندي اون اورجونس يعيطنا غدوه ولا غير غدوه كي نروح البلاد هما يجيبوا لي دوكيمون تاعهم هذو لي نون كاع اللي هضرت عليهم يجيبوا لي نون تاعهم وانا نجيب لي دوسي سير بلاس ما يفوتناش مي با جوج دانستركسيون عند البروكور اذا عندهم الحق اذا ترافيكيت لي دوكيمون مشي عبد الصمار يدخلوا لي الحبس سير بلاس اذا هما يديروا لي بروبليم يبدوا لي حقي سير بلاس باسكو نورمالمون سي كراف سعد عمر هذا اللي قال هو بالذات اللي دار لي المشكل بوندون 17 جيستيس دوك مزيان ما تريكلاش مسيو عبد الصمام مزيان السلعه تاعي هذه اللي راهم يقول لك نحي لك لي كونتونير راهم عندي في الدار لي كونتونير راهم عندي في الدار مزيان ما ديشارجيتهمش ما با يجيو لي كونتونير ما ديشارجيتهمش راهم عندك في الدار فاهمني نو راهم في الدار مزيان ما راهم في الدار عندي في الدار مزيان ما ديشارجيتهمش على بالي باسكو يجيو يكونتروليو يجيو لي كونتونير هذو اللي راهم عندي في الدار يكونتروليو واذا لقاو سعاده هما اللي عنده الحق يدخلوني للحبس اذا انا اللي عندي الحق كونكو جي با في فوس ديكلاراسيون ديسبيس هو يدخل هو الحبس نورمالمون بروكي جونيرال تاع بجايه ولا جوج دانستركسيون السمانه الجايه ان شاء الله نعيط لكم سواء يدخل هو الحبس ولا ندخل انا الحبس هذا نحكي لكم كاع كيف صارت هذا اللي نحكي لكم كيف لحقوا هذه لا مافيا هذيك عيطوا لكم ماشي غير هذا اللي عيط كاينين لي جون دو لا بروموسيون اللي يعيطوا هذا كي ديريير موا نحكي لكم لي نوفيل بريميرمون نديكم لي نوفيل صاحب لا ريجون الولايات دو بجايه وكاع الجيري باسكو هنا في لا ريبوبليك ديمونش باسي جاو كاع الناس قال لي يا با بروبليم انا معاك نحكي لكم كاع لي نوفيل مسيو عبد الصمار لي نوفيل بريميرمون لي كونت تاعي هنا حلوهم هكذا دوزيامون لي كوميرس تاعي هنا في فرنسا لا با دو كونت بلوكي اون فرنسا ما كان والو ما عندك حتى بروبليم ما كان حتى بروبليم في ليترونجي كاين اوكان بروبليم في لي فيسك فرنسي ما كان والو كاين ان بروبليم مازال ان بروبليم في الجيري نحكي لكم هذا كي ديريير باسكو حكيت لكم ماشي غير هذو اللي راهم يعيطوا لكم نحكي لكم جو دوموند ا مسيو استغفر الله ربي مسيو طرطاق باسكو هضرت على اسمه مسيو طرطاق هادو اللي راهم يمشيو على اسمك اذا راهم سي دي فو طرطقهم مع مسيو طرطاق نهضر مسيو المينيستر دو لا جوستيس لوح هذه لا دام اللي راه تهضر على اسمك اذا هي اسكرو ديوها اذا انا اسكرو ديوني سير بلاس ندوموند مسيو لا دي جي اس ام دارجي لا سيكوريتي ميليتير هذا لي بوليسي اللي جاو لي فو بوليسي اللي جاو لعندي باش يديروا كونترول اذا سي دي فو بوليسي ديهم الحبس اذا سي دي بوليسي ديهم الحبس باسكو يزون با فير لور ترافاي جو دوموند مسيو لو ديريكتور دو لا جوستيس تاع جديد هذا اللي راه في لا جوستيس لي دو افوكا اللي جاو معايا عندهم دي كات دي زافوكا اذا سي دي فو افوكا يدخلوهم للحبس سي دي افوكا تاع الصح يدخلوهم للحبس سينو يدخلوا لنا للحبس ندير لكم الاثار تاع لا مافيا هذه راه كي داير موا نهار الدوله لا فواتور نتاعي يا 54 بار لانتيريور الدوله لا فواتور الصدوق شكون اللي راح لعندهم كاين بيرسون في الصدوق مشي عبد الصمار راح الكوميساريه تاع الصدوق لونسيان كوميسار ماشي هذا لونسيان كوميسار قال له خرج له طومبيل نتاعو باسكو هو اللي دارها يعرف لا جوندارمي يعرف لا بوليس كومينال جاب الكلاش جاب الاخر سي تري كراف مشي عبد الصمار كي تروح للبوليسيي
تقول له كونكور مسيو ملوي الى فين نورمالمون لا بوليس ما يخرجوليش الطوموبيل نتاعي اسك اذا انا اللي درت المشكل هذا جبت الكراش وجبت الاخر نورمالمون يدخلوا للحبس انايا اذا سي فري كونكور سي دي بال ريال تاع كراش ونتاع الاخر بصح لونكيت عاودت علاش ما حكيتهاش الباب جديد؟ نعم. لا جوندارموري حكيتها لهم حكيتها لهم دونك انت تو دوموند او جون يعني على ليطا يديهم الحبس هم سوز انكيت دونك لونكيت راح تبين اسكو سي دي فو ولا سي دي فري هادو سي دي فري هادو اللي راني نقول لك هذا تاع الصدوق اللي راح دوك نكمل لا خلينا تاع لا مدام بالعوار اللي حكينا عليها ماشي هذاك نو وتاع الشوفور تاع الطرطاق دونك كاين لونكيت تاع جوندارموري كي فا بروفي اسكو سي دي فو دي فوسير ولا ناس صح يتكلموا باسم طرطاق سيتيرا هذه لونكيت راح تبان هذه لونكيت قاصه بصح الناس بزاف سقساونا الناس ملوي وجاو لي قالوا لك انت علاش تريتيت معاهم وعلاش بديت لهم دراهم دروك نفهم ها المشكل الناس راهم يقولوا بلي انت ملوي شجعت الرشوه بارتيسيبي على كوربسيون دروك نفهمك عيطوا لكم لهنا قال لكم واش 800 مليار باسكو هادو لي جون كي سون بيت ما يعرفوش ميم با الاخر يسقسيو ما عنديش 800 مليار سي عبدو ماشي 800 مليار باسكو ما فهموش هادو نفهمكم على لي 800 مليار لي 800 مليار سي دوماج انتيري نتاع فرنسا الفورنيسور التوعيه باسكو ايزون انفوي لا مارشونديز للجزائر ما رجعوهمش وسي دي دوماج انتيري نتاع الجزائر اللي 86 مليار اللي قاعد حضرت لكم اون تو ايتي غالا 800 مليار كيسكو سي 800 مليار سي عبدو سمار كيحكموا لك لا مارشونديز كيما هذا اللي دار الاخر سعد عمر كيحكموا لك لا مارشونديز في الجزائر اللي عندهم الحكومه تي باي 4 فوا لاموند اذا عندك ان اكزومبل مليار لاموند تخلص عليهم 4 فوا بلوس 4 فوا اذا انت اللي عندك الحق بوندون من نهار داروا لك المشكله حتى لا فين خرجوا لك السن نتاعك تو 1% سور الشيفر دافير لي 800 مليار هذه بوندون 19 ans دونك سور الشيفر دافير من سنه 2000 حتى دونك يتيغال 800 مليار الميديكوم هذا نتاع 200 مليار باسكو كاين دي جون في الصدوق قالوا له هذا ملي جاو للسوارد باسكو يخدم عليه فلان نسحب لك الكاشير انا ماشي نسحب لك الكاشير انا لو كان نسحب لك الكاشير كان خرجوا لي دوبي لونطون ما يحكموا لو كان انا نسحب الكاشير يخرجوا لي من الاخر واش معناتها نسحب الكاشير؟ هذا يسحب الكاشير سحب لي فلان هذا هو يسحب لي فلان اللي داروا لي البروبليم في الصدوق شكون هذا؟ نقول لك شكون سي تري غراف كي دير موا دونك يحكي لك سي لا ميم بيرسون سي لا ميم بيرسون عبد السمار اللي راح الكوميسار قالوا ما ديروش شونكي سي لا ميم بيرسون اللي راح لازم شكون هذه؟ ما نقول لك هذه دون دو جو تروا جو نرجع نقول عندكم نقول لكم شكون هو سي لا ميم بيرسون اللي راح لا جوندارمي تاع قالوا ما ديروش لا جوندارمي تاع لا ولايه بيجا كاع يكرهوني لا جوندارمي لا بوليس تاع لا ولايه بيجا كاع يكرهوني باسكو هذا راح عندهم قالوا مسيو هذا واش يكون سان ريسبونسابل ما نقولش عطينا لا فونكسيون تاعو ما نقولش ديسي دو ما شاء الله اذا عيط لكم ثاني هذا نزيد نرجع سي هذا الشخص هذا اللي ماكش حاب تقول له عبده اسكو سميته للدرك الوطني في باب جديد ولا هذا حتى اعطيتهم اسمه ولا ما اعطيتوش؟ وين؟ باب جديد باب جديد كي راه سمعوك جوندارمي سي لا جوندارمي باب جديد جاوبني ما جاوبتنيش اعطيت لهم كلش اعطيتهم اسم السيد اعطيت لهم الاسم وعلاش ما ننصحكش انا خليهم هم يحققوا ما دام اعطيتهم معلومات كلها واضحه وبالبيان اسمع لي خليني نكمل برك سي ملوي يعني سرحت للدرك وديكلاريت كلش ضد الناس ضد هذا السيد اللي تاع الديوان اللي راك تسمي فيه وهذا السيد اللي ماكش حاب تسميه خلي الدرك هما اللي يديروا تحقيقاتهم في السريه يكون في مصلحتك احسن لانك كنت تبقى هكذا تتكلم يمين وشمال وكسيتيرا يعني تفسد لهم هما التحقيق يعني تخرج الاسرار تاع التحقيق وما يقدروش يحققوا لك مليح في الملف تاعك ومن بعد تبقى الدور في نفس الحلقه نو هذا لا بيرسون هاكي ديريير موا ما بديتهاش درك مازال ما بديتها وعلاش تخبي؟ قلت لهم هما اسمح لي باش هذه نصحها لك كي تروح للدرك ولا الجدرميه باش تسرح لازم تعطيهم كل كبيره وصغيره الفو با تخبي عليهم كي تخبي عليهم هما ما يعرفوش تعال قلب التحقيق لا جوندارمي لا انا مانيش سكول كان فيها ما قلتلكش هادو ماشي عليكم هادو قلت لك انا لازم تقول تسرح للدرك اي كبيره وصغيره تقولها لهم كي تقول الجدرميه الكلام هذا يقدروا يعاونوك في التحقيق باش يمشوا بصح كي تخبي عليهم حاجه قادرين يروحوا في طريقه واحده اخرى هذا هو لا جوندارمي قالوا لي عطينا لي جروباك قالوا لي عطينا القرو عطيتهم لي زافير الاخرى ما حكيتهمش كاع حياتي لا جوندارمي دوك نحكي لكم هذا كي ديريال سي لا ميم بيرسون عندي ان بروجي في صدوق عندي ان بروجي في صدوق سي عبد الله السمار 90 لوجمون حبس عنده عام دوك ما حبوش يديروا لا كونفيرميتي سي لا ميم بيرسون اللي راح للشاف دايره نتاع صدوق باسكو هذا
نتاع الكاشير راح امسيو شاف دايره نتاع الصندوق ما تمش هذاك اللي راه يقول لك بلوكي هذو ايزون بلوكي 4 اونتربريز في الصندوق نديكم الاسماوات نتاعهم. لو شاف دايره الى بلوكي اون اونتربريز في الصندوق تاع بوسكين على جال باسكو قالوا له مدوا له قهوه البريزيدون دا بي سي تاع الصندوق هذه باسكو مازال ماهيش داخله في الاخر لا جوندارمي تاع الصندوق. بلوكاو اسمو لونتربريز تاعي بلوكاوها بور لانستون خدامين كاع حبستهم. بلوكاو عادلون عازدين بلوكاو اسمو اسباعي شكون هادو سي بروموتور واش يكونوا هادو؟ سي دي بروموتور في الصندوق حبسوهم تو سا باسكو قالوا له كوم كوا مدوا سوا القهوه البريزيدون دا بي سي تما باش يدخلوا الحبس. مسيو الشاف دايره تاع الصندوق رحت الاخرى بعثت لها لي زاكيرور هذو اللي راهم ماهمش ساكنين بعثتهم راحوا للديريكتور الايدروليك تاع الصندوق قالوا انت اللي بلوكيت مسمي قالوا له الديريكتور الايدروليك تاع الصندوق قالوا الشاف دايره اللي بلوكاه. رحت للبريزيدون دا بي سي تاع الصندوق قلت له علاه بلوكيتني قال لي الشاف دايره تاع الصندوق اللي بلوكاني. كي رحت عند الشاف دايره عندي 2 زور انا نهضر مع الشاف دايره تاع الصندوق جو شويه. واش قال لي مشى الشاف دايره قال لي جيت لهنا باش نسقم الصندوق ما جيتش باش نسقم الصندوق جاي بور سابوتي الصندوق. قال لي هادو كاع لي بروموتور حبستهم باسكو يتفاهموا مع البريزيدون دا بي سي. كيف يدخلوا البريزيدون دا بي سي الشعب اللي فوتوا عليه في الصندوق يدخلوا الشاف دايره هذا بوسكين حبسوه باسكو قالوا زدت 2 ايطاج في الصندوق زدت 2 ايطاج. نورمالمون شاف دايره اذا بريزيدون دا بي سي زاد 2 ايطاج نورمالمون شاف دايره يقول زيد 4 ايطاج باش ينحي لك يزيد. يا 1000 بيرسون اون سوماج في الصندوق على جال هذو حبسوهم كاع اللي كان ماشي غير انا حبسوا لي 4 اونتربريز في الصندوق على جال باسكو قالوا لهم مدوا القهوه البريزيدون دا بي سي. نمد لك لي ريمار لا دانيير فوا سي عبد الصمد لحقت لي لهنايا جا واحد من اميزور باش يشري عندي لاكري. كي لحقت تما باش يجي لاكري دخل البيرو بعد هو جاب لي فواتور كيما لا فواتور تاع لا بيري. دخلت معاه في طوموبيل دينا تور باش ندير البارك باش نبيع له ليكري ومن بعد ما رجعش للبيرو واحد نص ساعه برك الصندوق كاع في الفيسبوك مسيو ملوا ودات لا بيري باسكو لا فواتور شراها عند لا بوليس. الصندوق كاع حتى 2 تاع الصباح مسيو عبد الصمد حتى 2 تاع الصباح يقولوا شاع عليه مسيو ملوا دار حضر التلفزيون داو لا بيري. عيطوا لا بوليس نتاع الصندوق عيطوا له قالوا كوكا اسكو انت مالي ديتوه قالوا له قال عيطوا لا بوليس نتاع الصندوق كاع عيطوا لا بيري نتاع بومدس عيطوا لا بيري تاع بومدس لا بيري بومدس كاع رحت لعندهم قلت لهم اسكو عيطوا لكم عيطوا لهم لا بيري تاع بومدس قال لهم مسيو ملوي ما راش هنا. على 2 تاع الصباح مسيو عبد الصمد واش قالوا في الصندوق سيتي كاع واش دوزي قال مالا قال لهم كوكو ماشي لا بيري قال لهم داو لا مافيا راح يقتلوه حتى الصباح ما يقدوش في الصندوق يهضروا وين يدفنوا لي. مي تو بوكو دينمي ملوي معروفه بلي تو بوكو دينمي في ميم بيرسون بصح ديبوز بلانت كيما قال لك القاضي روح ديبوز بلانت عند سيرفيس سيكوريتي خلاهم يخدموا. سي عبد الصمد سي لا ميم بيرسون يديبوزي بها بلانت علاش ما ديبوزيش بها هذوك انا عجبني ملوي اسكو تو ديبوزي بلانت وي ولا لا لا بيرسون هذه لا بيرسون هذه هضرتكم السمانه اللي فاتت وقلت لهم لا بوليس ولا لا جوندارمي ديجا يعني يجيو يديروا لونكيت على لي 54 بال هادو اذا هذا لا بيرسون كيفاش يديروا لونكيت سي با دو بلان اسكو تو ديبوزي بلانت من عندك هذا هو المشكل. كيف ما ديبوزيت بلانت ديبوزيت سي ديبوزيت بلانت في هذه مي نورمالمون صحاب جاي يجيو عندي يقول اسك 54 بال هادو انا اللي داتهم يديوني الحبس. اذا هما اللي داروهم هادو هذا لا بيرسون هذا اللي راح لا بوليس قال لهم كوكوا مسيو ملوي عنده سلاح يجيو للدار اذا عندي سلاح يديوني الحبس. هذا كاين واحد فيه غزران مقارنه مشي عبد الصمد انتو نقول لكم الاسماوات واحد فيه غزران مقارنه نحاولوا اون بال في داخل الطوموبيل كي جا الطولي باش يسقمها جاو لا جوندارمي داو الحبس 3 زون بريزون. كيف انا 54 بال في داخل الطوموبيل ما يجيوش كاع واحد ما يجي يكونترولي فيه بجايه كيف الوالد سي ملوي انت كيفاش كل كلمه تغضب وتزعف خليه لا بوليس يعرفوا ما داروش اسمح لي الشرطه ماشي كيجي واحد يقول لهم ملوي وعنده سلاح ولا ما عندوش راح يسمعوه راهم الناس عندهم خبره
اللي كان ما يسمعوش ما يخرجوش الطوموبيله هاي في الدار. لا هما يخدموا خدمتهم وعن بالهم برواحهم واش قاعدين يديروا يعني عندي 10 سنين عندي 10 سنين طوموبيل نخبيها والله نخبيها تما نهار نموت نخلي لكم لا فيديو عبد الله والله قبل ما نموت غنجيب لكم لا فيديو تفوتها ابري الا حبوا يجيو اون اورجونس يجيو تما يكونتروليو اسكو انا اللي عندي الحق. يعني الخلاصه انا لا كونكلوزيون سي ملوي تاك تقول بلي لي زوبيراسيون تاعك سون نت بلي ما راكش تسكرو بلي راك تتحدى للناس بلي اللي عنده حاجه كونتر عليك يروح لا جوستيس وتلاقى معاه في لا جوستيس. كاينين راحوا لا جوستيس السمانه اللي فاتت عقبت لا جوستيس في بجيه باسكو فوت 3 بيرسون في صدوق نمدكم الاسماء والو فوت حدوش عثمان سواقي وخبي عبد الرحيم عقبتهم في لا تلفزيون كيما انتم في بير تي في لا ديرنيير فوا حكايتي اللي حبيت ندخل لها لو لوندمان ايزون ديبوزي بلانت على البروكيور داقبو في البروكيور داقبو اون سيمين ابري عيطوا لي باش نفوت لودونس سخايبين البروكيور هذا مهبول ولا جوج دو سيكسيون تاع اخبو مهبول باش يدير لي الحبس فتنا لا جوستيس مسيو عبد الصمام واش قالوا لك لا جوستيس واش قالوا لي يا لي جوج ماهوش مهبولين الجوج واش قال لهم اذا كذب لكم مسيو ملوي كيما سعاده عمر قال لهم اذا كذب لكم مسيو ملوي روحوا لا تلفزيون ديروا ان ديمونتي روحوا ديبوزيو بلانت على جندرمري ما تجوش حق الرد في نفس فوالا قال لهم روحوا لا تلفزيون قول لهم مسيو ملوي او كذاب سرق فويو اسكرو واش حبيت عطاني براءه جوج دو سيكسيون هذا سعاده عمر هذا اللي راه قال لك راهو يكذب مسيو ملوي غدوه ان شاء الله يجي البروكيرور هو ما كاينش ديبوزيو بلانت غدوه ولا غير غدوه ان شاء الله والله ما ديبوزي بلانت غنروح ديريكت البروكيرور جينيرال غنرقد له فوق الكرسي نتاعو نقول له والله ما خرج مني حتى تعيط لسعاده عمر وهذا الترانزيت نتاعو هذا باش نفوتو ديريكت باسكو ما سناش عام ولا عامين باسكو اللي كان نستنى عام ولا عامين جوري دي بروبليم مسيو عبد الصمام. احنا on voulait te donner la parole اخويا محمد. je pense que مازال ما دخل خبرك. نعم زين سامح لي برك. en dernier mot pour qu'on passe à هذا اللي يهضر كون شويه يسكروا في الصدوق الا ترافيكي ميم دو سود فيرسمون واسمه بن يحيى عمر اذا حب يديبوزي بليت بن يحيى عمر وبن يحيى صالح نمدكم ميم دي نو هو اللي ترافيك لو سود فيرسمون كوكوا جو سوي ان ترافيكون وهذا دوك عاد البروكيرور ولا لا بوليس نتاع صدوق نورمالمون دون دو جو تروج نرجع لا بوليس نتاع صدوق يعيطوا لها بن يحيى عمر هذا اللي حسبني اسكرو بن يحيى عمر وبن يحيى صالح. معليش اخويا احنا نخلوا هذو لي بيرسون نكونتاكتيوهم ونسيو نجمعوكم كاع في ايميسيون وحده ونسمعوا الراي الاخر ونخرجوا افيك اون نوفيل انكيت ولا افيك دو نوفيل ريفيلاسيون ان شاء الله. ان شاء الله نحاولوا نلقاو كثير من المعلومات تاع الاطراف الاخرى. على كل حال هذه الروايه تاع سي محمد سعيد ملوي هذا رجل التصدير والاستيراد نشكره على كل حال انه في كل مره يسمع معلومات يجي من هذه المعلومات ويدافع على نفسه ونرجو كذلك من الاطراف الاخرى تفعل نفس الشيء. الابواب مفتوحه ورانا في استقبال الجميع يبعثوا وثائق او يجوا هما بنفسهم ما كان حتى مشكل. اشكركم اعزائي المشاهدين اشكر عبد الصمار واشكر سي محمد سعيد الملوي واشكر كذلك قاضي التحقيق والسلام عليكم ورحمه الله.